فكر، حاول إنه تفكر، ممكن يخطر ببالك هالسؤال: يا ترى أنا بقدر أتخيل شو حدا حاسس وأفكر ليش هيك عمل أو هيك قال؟ فكر، حاول إنه تفكر، ممكن يخطر ببالك هالسؤال: يا ترى هو وهي شو عم بحسوا هلا؟ هالشغلة بدها شوية تفكير. فكر، حاول إنه تفكر.